Bonsoir عليكم وين ما كنتو. اليوم جيناكم بتحليه خفيفة وبنينه، ما عليكم غير تجربوها وتخلوا لنا رايكم في commentaire. نروحوا لطريقه تحضير تحليتنا نهار اليوم. بسم الله. نحتاجو gâteau ماكاو تاع الكاكاو، يجيب الكاكاو. نحتاجو flan caramel، انا استعملت flan caramel، واللي يحب يستعمل flan chocolat يستعمل flan chocolat. نحتاجو شوية مكسرات كاوكاو وشوية جنجلان محمص. نحتاجو حليب، وللتزيين crème chantilly، وكل واحد تزيين اختياري. نروح طريقه تحضير وصفتنا. نحطو طبقه من الكراميل، دوك نهار واحد اخر ندير لكم طريقه تحضير الكراميل. نحطو طبقه من الكراميل، نحضروا ال flan تاعنا بعد ما يغلي الحليب، نضيفوا له كيس flan في نصف لتر حليب معاها 2 ملاعق سكر، نخلطو. هنا نكونوا قبل ال flan حضرنا طبقة الكراميل وفوق منها الكاطو مفتت ومع فيه المكسرات كاوكاو جنجلان المكسرات، ونصبوا ال flan اللي كنا طيبناها الطبقة هذيك، ونزيدوا فوق من ال flan طبقة تاع كاطو كنا رحيناه، كاطو رحيناه ومعاه شوية مكسرات مرحية، ونزينه من الفوق بال crème chantilly، تزيين اختياري. وما بقى لي غير نقول لكم جربوها وراح تعجبكم. Bon appétit.